عليكم. حاسه انه من احلى الحاجات في النقاب. هو في حاجات كتير قوي حلوه عماله استكشفها يعني، بس من احلى الحاجات بالنسبه لنا انه انا عماله اتكلم ومحدش شايفني. يعني كنت دايما بحس ان انا اللي هو انت عبيطه شويه ما بتتكلميش، الناس شايفيني في الشارع وبتاع. لكن دلوقتي انا بتكلم، يعني انا دلوقتي بتكلم انتوا مش شايفين الكلام ده، انتوا مش شايفين إن الكلام ده طالع مني، فاهمين قصدي؟ اللي هو كده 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 محدش شايفني كده واتكلم براحتي. الفكرة بس في الضحك. الضحك ممكن بيظهر شوية يعني، بس حوار الأكل والشرب ده بقى ضحك. ضحك لازم تمرن عقلك تقريبا ان انت يعني كل شويه ما تدخليش الاكل في النقاب، ما تحطيش الكوبايه في النقاب، لان مش هيوصل في حاجه على وشك انت مش متعود. وعينك بقى تحس ان انت ماشي عامل كده، اللي هو انا شايف الدنيا كده، تخيل انت ماشي شايف الدنيا كده. بس فبتتعود الموضوع، محتاج تعود. كمان بقى اني حاسه اني محتاجه حد يديني كورس بجد، ولا كورس في التعامل. يعني اللي هو بقى ايه، اكتشفت اكتشاف رهيب انه انا لو حطيت شاليمو في البتاع ده، في الميه، في الحاجه الساقعه، هشرب اسهل. ده ايه الاكتشاف ده حلو قوي يعني، اللي هو ما كنتش واخده بالي منه قبل كده. فحاسه ان انا حد محتاجه اقعد مع حد منتقد، لان انا ما اعرفش حد منتقد في الحقيقه تقريبا قليلين قوي اللي اعرفهم مش قريبين مني. فاللي هو فكره بصوا، كل ما اتكلم بقى يقعد يترفع يترفع يترفع، افضل اشد انا بقى. المفروض ان انا اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ يا الله عيني جالي حول. المفروض ان انا انزله دلوقتي، فتمام هنزله ان شاء الله.